الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي يا حنينة وكل كتيبة يا ربي خليك يا أمي يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة حبيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امبارح جت لي رسالة من أخ فاضل، أخ عزيز من حوالي أكتر من 20 سنة، كان لسه طفل جميل، قدم كم أغنية من 20 سنة أو أكتر، تحديدا في 29/4/1999. هو طفل غنى سيد الحبايب، وفي 2021 غنى ست الحبايب. معنا ومعاكم الفنان ابن الفنان أحمد ربيع عثمان. أحمد اليوم بمناسبة عيد الأم هو غنى أغنية صغيرة شوية، وبعتها لي وبعتها تقريبا لعدد كبير من أصدقائه، وإذا ما كانش كل الأصدقاء يعني وصلوا من الفيديو اللي هو بعته ده، بس أنا حبيت أشكره وحبيت أفكر الناس بيه من زمان لحد دلوقتي. يعني زمان غنى سيد الحبايب يا دوغاي إنت عشرين بمناسبة عيد الأم، غنى لأمه والأمي والأم جميع الأمهات أغنية ست الحبايب يا حبيب ولدي. تعالوا بينا نستمع ونشوف قال فيه. ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي يا حنينة كل كتيبة يا ربي خليك يا أمي يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة حبيبة. زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمر ليالي، ولسه برضه دلوقتي بتحملي الهم التالي. زمان زمان سهر بتعيب وشيل من عمر ليالي، ولسه برضه دلوقتي بتحملي الهم التالي. أنا وانت تسهري وانت تفكري وتسحي من الأسد وتقوم تشقري، يا ربي خليكي يا أمي يا سك الحبايب يا حبيبة يا حبيبة حبيبة. لو عشت طول عمري أوفي جبايل للغاية علي، أجيب منين عمري يكفي ولاي من أغلى هدية. لو عشت طول عمري أوفي جبايل للغاية علي، أجيب منين عمري يكفي ولاي من أغلى هدية. نور عينه ومهجتي وحياتي ودنيتي، نور عيني ومهجتي وحياتي ودنيتي. لو ترضي تقتليهم دلهم مهديتي، يا ربي خليكي يا
بعد ما سمعنا أنا بشكره على الأغنية الجميلة الظريفة اللذيذة دي بصوته بدون موسيقى، لكن ما شاء الله على صوته، صوته مستمر مش في التحسن، لا صوته يعني بقى أفضل من وهو صغير بكتير. يعني أنا زي ما قلت توقعت إن هو صغير، إن هو كطفل إن هو يعني هيكون فترة وينتهي، لكن الحمد لله هو صوته بيتطور دايما وصوته في نجاح دايما، وإن شاء الله بننتظر منه حاجات أكتر وأكتر. نشكر الفنان أحمد ربيع، إلى اللقاء في فيديو جديد على قناة طريق الحياة. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعرض فيديو بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. من هو طفل غنى سيد الحبايب. النهاردة امبارح أول امبارح اليوم من أكتر من 20 سنة غنى ست الحبايب، من 20 سنة تقريبا غنى سيد الحبايب. ست الحبايب يا ضمي أنت أغنية زمان سهرت وتبت ست الحبايب يا حبيب. ودلوقتي